ولكن للحظة فقط. المقدمة تنخفض. ماذا يحدث هنا؟ تبدأ الخطوط الجوية المتحدة الرحلة 232 في التسارع نحو الأسفل. في الظروف العادية فإن إرجاع عمود التحكم من شأنه رفع المصاعد ورفع مقدمة الطائرة. ليس لدينا مصاعد. دعنا نحاول 10%. زاد الطيران الطاقة إلى المحركين الأماميين. لقد نجحت المناورة. لقد أوقف الهبوط. لقد نجحنا.